السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. تخيلوا معايا شاب كيبدا اول يوم ديالو في المؤسسة العسكرية، ما عنده لا رتبة كبيرة لا منصب، غير التزام يومي. ومن بعد سنوات هاد الالتزام هو اللي كيولي مسار، والمسار هو اللي كيولي مسؤولية عليا. قبل ما نبدا القصة خاصني نوضح واحد النقطة مهمة بزاف. هاد الفيديو وثائقي وتعليمي، الهدف ديالو هو التعريف بالمسارات المهنية والشخصيات العامة من زاوية تاريخية وتنظيمية فقط. اللي غادي تسمعوه اليوم هو محتوى معرفي موجه للجمهور اللي باغي يفهم كيفاش كتبنى المسارات المهنية الكبيرة في المغرب، وكيفاش كيطلع الإنسان درجة بدرجة بالانضباط والعمل المتواصل. يعني ما غاديش نهضروا على أسرار، وما غاديش نهضروا على صراعات، وما غاديش نهضروا على شي حاجة اللي كتضر أي جهة. ويلا نبداو إلا كنتم مستعدين. واش عمرك تسولتي كيفاش كيبدا المسار ديال شي شاب عادي، وكيفاش مع السنوات والانضباط كيولي في واحد النهار إطار عسكري كبير؟ شنو الطريق وشنو العقلية وشحال خاص ديال الصبر؟ اليوم غادي نحكيو على واحد المسار الحقيقي، مسار اللي مبني على العمل في صمت وعلى سنوات ديال الالتزام. باش نفهمو كيفاش كيتبنى النجاح داخل مؤسسات كبيرة، خليك معايا حتى الأخير، حيث القصة ماشي غير على شخص ولكن على طريق كامل. عبد الفتاح الوراق هو إطار عسكري مغربي تدرج داخل القوات المسلحة الملكية حتى وصل لرتبة جنرال، وتقلد منصب مفتش عام. المسار العسكري في المغرب ما كيبداش بالرتبة، كيبدا بالاختيار. الشخص اللي كيقرر يدخل المؤسسة العسكرية كيكون اختار طريق فيه الانضباط اليومي، النظام الصارم، والالتزام طويل المدى. التكوين العسكري كيكون شامل: تكوين أكاديمي، تكوين إداري، تكوين استراتيجي، تدريب بدني وذهني. يعني الضابط كيتكون باش يكون قائد ماشي فقط منفذ. الوراق بدا المسار ديالو في مرحلة الشباب وخضع لهذا التكوين الصارم، واللي كيتميز في هذه المرحلة ماشي اللي قوي بدنيا فقط، ولكن اللي عنده قدرة على التركيز واتخاذ القرار. من بعد التخرج كيبدا الضابط في مناصب ميدانية وتنظيمية. هذه المرحلة كتكون مهمة بزاف، حيث فيها كيوقع الاحتكاك اليومي بالتسيير، بالمسؤولية وبالتنسيق داخل الفرق. مع مرور السنوات الوراق تدرج في المهام، من قيادة وحدات إلى مسؤوليات إشرافية إلى مهام تنظيمية أكبر. الترقية في المجال العسكري كتجي بعد تقييم مستمر، ما كايناش قفزات مفاجئة، كاين تراكم سنوات. وهنا كيبان الفرق بين الطموح والاستمرارية. ورتبة جنرال في المغرب كتجي بعد مسار طويل، هي رتبة قيادية عليا فيها الإشراف، تخطيط، تنسيق، تتبع. ماشي دور ميداني فقط، ولكن دور استراتيجي وتنظيمي. الجنرال خاصو يكون عنده رؤية بعيدة المدى، قدرة على تحليل المعطيات، وحكمة في التدبير. ومن أبرز المحطات في المسار ديال عبد الفتاح الوراق تعيينه مفتش عام للقوات المسلحة الملكية. هذا المنصب كيعتبر من أعلى المناصب داخل المؤسسة. المفتش العام كيكون مسؤول على تتبع الأداء العام، مراقبة احترام القوانين التنظيمية، تقييم الجاهزية، تنسيق بين المستويات. يعني هو دور إشرافي شامل. هذا النوع من المسؤوليات كيطلب تجربة طويلة وثقة كبيرة في الكفاءة ديال الشخص. شنو اللي كيصنع قائد عسكري ناجح؟ هو الهدوء تحت الضغط، القدرة على الاستماع، اتخاذ القرار بدون تسرع، احترام التسلسل الإداري. المسار ديال الوراق كيبين نموذج ديال القيادة الهادئة اللي كتخدم بالنتائج ماشي بالكلام. قصة عبد الفتاح الوراق كتعلمنا أن النجاح ما كيجيش بسرعة، التدرج أهم من القفزة، والصبر جزء من الطريق. المؤسسات الكبيرة
كتبني القيادات على سنوات. أي مجال في الحياة كيخضع لنفس القاعدة، اللي كيصبر ويواظب هو اللي كيوصل. قصة الجنرال عبد الفتاح الوراق ماشي قصة شخص فقط، هي قصة مسار كيختار فيه الإنسان الانضباط بدل الاستعجال. في زمن السرعة كيبقى التدرج هو الطريق الأكثر ثبات. يمكن ما نعرفوش تفاصيل الحياة الخاصة ديال القيادات العسكرية، ولكن نعرفو حاجة وحدة: الرتب الكبيرة كتكون وراها سنوات من العمل الصامت. وإلا كنتي باغي توصل لشي هدف في حياتك، ما تركزش على السرعة. هنا غنكون وصلت لنهاية الفيديو، نشوفكم في فيديو جاي. سلام عليكم.